السلام عليكم خوتي، كنتمنى تكونوا في افضل الاحوال. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اوتو ام بي 1. اليوم ان شاء الله جبنا لكم مجموعة من السيارات المستعملة للبيع بارخص الاثمنه. نبداو على بركة الله في اول سيارة اللي معنا اليوم اللي هي اودي A6 اوتوماتيك موديل 2006 essence 11 ديال الخيل، الضريبة السنوية 3000 درهم، ال kilométrage ضربه 200 الف. السيارة في حاله جيدة، toutes options، jamais accident، salon cuir، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، l'ESP، écran tactile، radar de recul، CD MP3، Bluetooth، centralisé، زاج électrique، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 59 ألف درهم اللي هي 5,180,000 ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة مراكش، ورقم صاحب السيارة غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الثانية اللي هي فيات بونتو موديل 2008 essence 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم، ال kilométrage ضربة 180 الف. السيارة في حالة جيدة، toutes options، jamais accident، اقتصادية، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، CD MP3، Bluetooth، assisté، centralisé، زاج électrique، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 40,000 درهم اللي هي 4 المليون، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الدار البيضاء، ورقم صاحب السيارة غنخلي لكم صندوق الوصف. ندوزو السيارة الثالثة اللي معنا اليوم اللي هي فيات اونو موديل 83 مازوت 5 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، السيارة في حالة جيدة، centralisée. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 27,000 درهم اللي هي 2,140,000 ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في إقليم الحاجب، ورقم صاحب السيارة غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الرابعة اللي هي هيونداي i10 موديل 2011 essence 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 350 درهم، ال kilométrage ضربة 120 الف. السيارة في حالة جيدة، jamais accident، salon نقي، اقتصادية، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، l'ESP، CD MP3، Bluetooth، caméra de recul، radar de recul، système navigation GPS، centralisé، زاج électrique، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 58 الف درهم اللي هي 5,160,000 ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة مكناس، ورقم صاحب السيارة غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو للسيارة الخامسة اللي معنا اليوم اللي هي رونو كليو موديل 2009 essence 8 ديال الخيل، الضريبة السنوية 650 درهم، ال kilométrage ضربة 180 الف. السيارة في حالة جيدة، اقتصادية، فيها la clim، l'airbag، l'ABS، l'ESP، CD MP3، Bluetooth، régulateur de vitesse، centralisé، زاج électrique، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 57 الف درهم اللي هي 5,140,000 ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد مدينة الرباط، ورقم صاحب السيارة غنخليه لكم في صندوق الوصف. ندوزو السيارة الأخيرة اللي هي فورد فيستا 30 Plus موديل 2011 مازوت 6 ديال الخيل، الضريبة السنوية 700 درهم، ال kilométrage ضربة 130 ألف. السيارة باقا نقية، اللهم بارك، jamais accident، salon نقي، فيها la clim digitale، l'airbag، l'ABS، CD MP3، Bluetooth، centralisé، زاج électrique، jantes aluminium. وبالنسبة للثمن كيقول مولاها 77,000 درهم اللي هي 7,140,000 ريال، قابلة للنقاش. وبالنسبة للسيارة كتواجد في مدينة الدار البيضاء، ورقم صاحب السيارة غتلقاوه في صندوق الوصف.